المستشفى، هذه غرفتي بعيد عنك، وهذا سريري. لابس المريول، ها؟ هذا الجناح الملكي طبعا عندنا هنا، تو مرتبينه إذا في حد من الضيوف يجي، يعني في شو اسمه حق القهوة تبي تسوي مغسلة وسلامتك. اليوم طالع ترى، اليوم بإذن الله طالع. ما شيء. تقول بعد ما صورت لي أذيتنا.